عسلامة. Bon، اليوم باش نحكي لكم حكاية ماسطة كيما انتم طلبتوا، هاني باش نحكي. قال لك فما طفلة مشات لل resto، طلبت زوز بيتزا. قالت له، قالها ال garçon، قالها يا اخي ما باش معناها باش يجيك شكون؟ قالت له لا. قالها مالا؟ قالت له معايا بو حلبوس. بو حلبوس، اسمعوا مليح، بو حلبوس. يا اخي قال شنو بو حلبوس؟ قالت له جيب وش يهمك انت. يا اخي حدا من بعدكش مشي جاب باك البيتزا، كليت هاي البيتزا نتاعها، حطت الصحن نتاع البيتزا في ال sac، خرجته فارغ، نصيب بو حلبوسها في ال sac. هكا هو كل garçon قعد باهت، معناها كيفاش هذا خرجته فارغ. عدا من بعدكش قالت له جيب لي زوج jus. قال يجيك شكون؟ فرح. قالت له تي ما قلنا عاد البوحه البوسو تشي يهمك فيا. هيا مشي جابك ال jus مسكين، شربتها ال jus كالعادة، تحطك ال jus في ال sac، خرج فارغ. باهت ال garçon باهت. بعديك قالت له جيب زوز كرواسون زوز قهوة. عاد قالت له، قالها معناها زاد بجيك شكون اكيد. قالت له تي ما قلنا عاد البوحه البوس. ما حبش يفهم حتى هو زاد. يا اخي عاد كيكا مشي يجيبك القهيوه والكرواسون، وكالعادة تاكل كليت كعبة الكرواسون نتاعها والقهوة، حطت الكرواسون والقهوة نتاعها في ال sac، كالعادة الكرواسون فماش القهوة فارغة. هي بيت هكيكا وكل garçon يقمص فيها يقمص فيها، فماشي ما تمشي هكايا ولا كيكا. ومشيت حشكم للتواليت، مشيت وهو مشيت garçon لك وين هي قاعدة. يا ربي زعما تشوف ال sac. وبعدك قال لي يا خويا انا باش نطرد من الخدمة زاده هكا هو عاد. يا اخي عاد بعدك قال اسمع باش نشوف ومولاها ربي. يمشي بشوية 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 بشوية، ينحلك السويكه. شرقه فيه قا فيها بحال بالصغير. Bon، تكون عجبتكم. Bye.